قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد، أعزائي مشاهدي قناة مدني، أهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتجددة معكم، سلسلة نجوم الهدى، والتي نتحدث فيها عن صحابة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. هؤلاء النجوم الذين نتعلم من سيرتهم أعظم الدروس والعبر لنقتدي بآثارهم رضي الله عنهم وأرضاهم. واليوم مع صحابي جليل مشهور جدا اسمه، لا أظنني أرى مسلما من المسلمين إلا وقد مر عليه هذا الاسم، بل وقد سمع أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم بروايات كثيرة رواها هذا الصحابي الجليل. بل إنني أقول إن هذا الصحابي الجليل هو من أكثر الصحابة رواية لحديث المصطفى صلى الله عليه وسلم. نعم، وأظنني قد علمتموه إخوتي، إنه سيدنا عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه وأرضاه، المشهور بأبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. لا يوجد مسلم إلا وقد سمع به، وقد سمع أحاديث كثيرة للنبي عليه الصلاة والسلام قد رواها لنا سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. لكن اسمه عبد الرحمن قد سماه به الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، إذ كان يسمى في الجاهلية عبد شمس، لكنه لما شرف بلقاء الحبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه وسأله عن اسمه قال عبد شمس، فقال صلى الله عليه وسلم: بل عبد الرحمن. فقال سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه: نعم، عبد الرحمن بأبي أنت وأمي يا رسول الله، تلبية لأمر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بالنسبة لتكنيته أبو هريرة، فيقول المؤرخون أن سببها كانت أن له في طفولته هرة كان يلاعبها كثيرا، فكان أقرانه من نفس سنه في ذلك الوقت وكان صغيرا يلاعبونه أيضا، فلقبوه بهذا اللقب ونادوه بهذا النداء أبو هريرة. وشاع ذلك الاسم بينهم حتى كبر وغلب على اسمه الأصلي. فلما اتصل مع الحبيب صلى الله عليه وسلم وجعل الحبيب صلى الله عليه وسلم يحبه، كان يناديه صلى الله عليه وسلم بأبي هر، فكان لا يناديه أبو هريرة، فكان ذلك أحب إلى سيدنا أبو هريرة، فكان يقول: ناداني بها حبيبي صلى الله عليه وسلم رسول الله، والهر ذكر، أي أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يناديني أبا هريرة، إنما ناداني أبا هر، والهر ذكر والهريرة أنثى، والذكر خير من الأنثى، فلذلك أحبه سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسلم سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه على يد سيدنا الطفيل بن عمرو الدوسي، إذ إن سيدنا أبا هريرة كما ذكر أو كما تحدثنا في سيرة سيدنا الطفيل هو من نفس قبيلته، قبيلة دوس، وأسلم على يديه، وظل في أرض قومه دوس إلى ما بعد الهجرة ب6 سنين، حيث وفد مع جموع من قومه
على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة، وانقطع هناك لخدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته، فاتخذ المسجد مقاما له والنبي معلما وإماما، إذ لم يكن له في حياة النبي صلى الله عليه وسلم زوج ولا ولد، وإنما كانت له أم عجوز لكنها أصرت على الشرك، بقيت مشركة، فكان لا يفتأ ولا يفتر عن دعوتها إلى الإسلام وإلى الإيمان بالله سبحانه وتعالى وتصديق حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم إشفاقا عليها وبرا بها، فتنفر منه وتصد عنه فيتركها، والحزن عليها يعني يدمي قلبه ويفري فؤاده فريا رضي الله عنه وأرضاه، إلى أن كان يوم من الأيام وكان يدعوها إلى الإيمان والإسلام، فغضبت عليه وقالت في النبي صلى الله عليه وسلم قولا مشينا. حينها حزن أشد الحزن سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه، ومضى يبكي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال له الحبيب صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا أبا هريرة؟ فقال: يا رسول الله، إني كنت لا أفتر عن دعوة أمي إلى الإسلام فتأبى علي، وقد دعوتها اليوم فأسمعتني فيك ما أكره، فادعوا الله جل وعز أن يميل قلب أمي إلى الإسلام. فدعا لها النبي صلى الله عليه وسلم، وأمن سيدنا أبو هريرة على دعائه، ثم قال سيدنا أبو هريرة: فمضيت مسرعا إلى البيت فإذا الباب قد رده، وسمعت خضخضة الماء، فلما هممت بالدخول قالت أمي: مكانك يا أبو هريرة، أو يا أبا هريرة، يعني إلزم مكانك. ثم لبست ثوبها وقالت: ادخل. فدخلت، فقالت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول: فعدت مسرعا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبكي من الفرح كما بكيت قبل ساعة من الحزن، وقلت: أبشر يا رسول الله، أبشر يا رسول الله، فقد استجاب الله دعوتك وهدى أم أبي هريرة إلى الإسلام. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحب سيدنا أبو هريرة الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم حبا خالط لحمه ودمه، فكان لا يشبع من النظر إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم، وكان يقول: ما رأيت أملح ولا أصبح، يعني أكثر صباحا وإشراقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى لكأن الشمس تجري في وجهه، يعني نور الشمس يضيء في وجهه من شدة نور الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. وكان يحمد الله تبارك وتعالى أن من عليه بصحبة نبيه واتباع دينه، فيقول: الحمد لله الذي هدى أبا هريرة للإسلام، الحمد لله الذي علم أبا هريرة القرآن، الحمد لله الذي من على أبي هريرة بصحبة محمد صلى الله عليه وسلم. فكان هذا دائما ذكره وحمده. وكان أولع سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه برسول الله صلى الله عليه وسلم، أولع أيضا بالعلم، وجعل هذا العلم الذي أخذه من الحبيب ديدنه وغاية ما يتمناه. يروي لنا سيدنا زيد بن ثابت رضي الله عنه فيقول: بينما أنا وأبو هريرة وصاحب لي في المسجد، 3 نفر، أنا وأبو هريرة، سيدنا زيد يقول: أنا وأبو هريرة وصاحب لي في المسجد، ندعو الله تعالى ونذكره، إذ طلع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأقبل نحونا حتى جلس بيننا فسكتنا. طبعا هذا أدب، أن عندما يأتي العالم أن تسكت لتسمع الآن كلامه، فكيف بحبيب الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم معلمنا؟ فسكتنا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عودوا إلى ما كنتم فيه، ماذا كنتم تقولون وتفعلون؟ افعلوا. قال، يقول سيدنا زيد: فدعوت الله أنا وصاحبي قبل أبي هريرة، وجعل الرسول صلى الله عليه وسلم يؤمن على دعائنا: آمين آمين. ثم دعا أبو هريرة فقال:
اللهم إني أسألك ما سألك صاحباي، اللهم إني أسألك ما سألك صاحباي وأسألك علما لا ينسى. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم آمين. فقلنا، يقول سيدنا أبو زيد رضي الله عنه، فقلنا ونحن نسأل الله علما لا ينسى. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم سبقكم بها الغلام الدوسي، هو كانت له قبلكم، طبعا بمعنى أنها أجيبت له قبل أن تستجاب لكم، والله تعالى أعلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وكما أحب أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأحب نهل العلم والمكوث وطلب العلم، كذلك رضي الله عنه وأرضاه أحبه لغيره ليس لنفسه. ما هو العلم؟ يعني لم يكن يحب العلم لنفسه فقط ليتعلم، بل يعلم الناس. من ذلك موقف حصل، كان مر ذات يوم بسوق من أسواق المدينة، فهاله منظر الناس وهم مشغولون في الدنيا وبعيدون عن المسجد وعن طلب العلم واستغراقهم في البيع والشراء والأخذ والعطاء. فوقف عليهم في السوق وقال لهم: ما أعجزكم يا أهل المدينة، ما أعجزكم يا أهل المدينة. فاجتمعوا وقالوا: ما رأيت من عجزنا يا أبا هريرة؟ فقال: ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم وأنتم ها هنا، ألا تذهبون وتأخذون نصيبكم؟ قالوا: وأين هو يا أبا هريرة؟ قال: في المسجد. يقول الراوي: فخرجوا مسرعين، ووقف أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه لهم حتى رجعوا. فلما رجعوا رأوه قالوا: يا أبا هريرة، لقد أتينا المسجد فدخلنا فيه فلم نرى فيه شيئا يقسم. فقال لهم: أو ما رأيتم في المسجد أحدا؟ قالوا: بلى، رأينا قوما يصلون وقوما يقرؤون القرآن وقوما يتذاكرون الحلال والحرام. قال: ويحكم، ذلك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا هذا مصداق لحديث الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم أن الأنبياء لا يورثون درهما ولا دينارا، إنما يورثون العلم. هذا حال الأنبياء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وقد عانى سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه بسبب انصرافه للعلم وانشغاله فيه وانقطاعه لمجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يعانه أحد من الجوع وخشونة العيش. حتى هو كان يروي عن نفسه فيقول: إنه كان يشتد بي الجوع حتى إني كنت أسأل الرجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الآية من القرآن، أسأله ما معناها، أسأله ما تفسيره، أسأله متى نزلت، وأنا أعلمها، لكن كي يصحبني معه إلى بيته فيطعمني، من كثرة ما كان يرى من شدة الجوع، فكان يسأل عن الآية وهو يعلمها، لكن لماذا؟ لكي يعني يتحنن عليه من يراه من الصحابة فيأخذه إلى بيته ويطعمه. يقول: وقد اشتد بي الجوع ذات يوم حتى شددت على بطني حجرا، فقعدت في طريق الصحابة، فمر بي أبو بكر فسألته عن آية في كتاب الله، وما سألته إلا ليدعوني فما دعاني، يعني أجابني عن السؤال لكن لم يقل لي تفضل إلى بيتي. ثم مر بي عمر فسألته عن آية فلم يدعني أيضا، حتى مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء من؟ الحبيب المصطفى، فعرف ما بي من الجوع وقال: أبو هريرة. فقلت: لبيك يا رسول الله. ومضى النبي عليه الصلاة والسلام. قال: فتبعته ودخلت معه البيت، فوجد قدحا صغيرا فيه لبن، أي في مصطلحنا الحديث حليب. فقال لأهله: من أين لكم هذا؟ قالوا: أرسل به فلان إليك. فقال: يا أبا هريرة، انطلق إلى أهل الصفة فادعوهم. الله أكبر. القدح يعني صغير، قد يشرب منه 2 3 إن كثر، لكن أن يدعو النبي عليه الصلاة والسلام لهذا القدح أهل الصفة
كما ورد في روايات أن أهل الصفة كانوا ما يقارب 300 رجل. يقول سيدنا أبو هريرة: فساءني إرساله إياي لدعوتهم، وقلت في نفسي: ما يفعل هذا اللبن مع أهل الصفة؟ وكنت أرجو أن أنال منه شربة أتقوى بها ثم أذهب إليهم. فأتيت أهل الصفة ودعوتهم فأقبلوا، فلما جلسوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خذ يا أبا هريرة فأعطهم. أخذ القدح، خذ، كل واحد يأخذ ويشرب من هذا القدح. قال: فجعلت أعطي الرجل فيشرب حتى يروى إلى أن شربوا جميعا من قدح الصغير. هذه معجزة من معجزات الحبيب صلى الله عليه وسلم. قال: فناولت القدح لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فرفع رأسه صلى الله عليه وسلم مبتسما وقال: بقيت أنا وأنت. قلت: صدقت يا رسول الله. قال: فاشرب. النبي عليه الصلاة والسلام قال لأبي هريرة: فاشرب. قال: فشربت. ثم قال لي: اشرب. قال: فشربت. قال: وما زال يقول لي: اشرب، فأشرب، حتى قلت: والذي بعثك بالحق لا أجد له مساغا. طبعا هو أراد أن يرسخ في قلبه أن المعجزة للنبي صلى الله عليه وسلم لا تنتهي، لا تحدها حدود. اشرب حتى تقول لا يكفيك، يكفيك ويكفي أهل المدينة كلها، اشرب. فقال: والله يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا أجد له مساغا. فأخذ الإناء صلى الله عليه وسلم وشرب الفضلة من الجميع، صلوات ربي وسلامه عليه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لم يمضي زمن طويل على ذلك حتى فاضت الخيرات على المسلمين وتدفقت عليهم غنائم الفتح، فصار لأبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه في ذلك الوقت مال ومنزل ومتاع وزوج وولد، غير أن ذلك كله لم يغير في نفس أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه شيئا، لم ينسه أيامه الخالية. فكان كثيرا ما يقول: نشأت يتيما وهاجرت مسكينا، وكنت أجيرا لبسرة بنت غزوان بطعام بطني فقط، فكنت أخدم القوم إذا نزلوا وأحدو لهم إذا ركبوا، فزوجنيها الله سبحانه وتعالى، فالحمد لله الذي جعل الدين قواما وصير أبا هريرة إماما. كان هذا كلامه رضي الله عنه وأرضاه. بعد هذا ولي سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه المدينة، صار واليا على المدينة المنورة، لكن في زمن سيدنا معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما أكثر من مرة، فلم تبدل الولاية أيضا من سماحة طبعه ولا من خفة ظله شيئا. وكان مر حتى في الطريق مرة وهو والي أمير، مر بأحد طرق المدينة وكان يحمل الحطب على ظهره لأهل بيته، فمر بمن؟ ثعلب بن مالك، فقال له: أوسع الطريق للأمير يا ابن مالك، يعني بعد هيك. لمن؟ للأمير. فكان هناك يعني فسحة، فقال له: أوسع الطريق. فقال: يرحمك الله يا أمير، أما يكفيك هذا المجال كله؟ قال: أوسع الطريق للأمير وللحزمة التي على ظهره. هو أراد أن يداعبه، لم يرد أن يعني يؤذيه أو يعني يتكبر عليه، إنما أراد أن يداعبه. أوسع الطريق للأمير وللحزمة التي على ظهره، حزمة كبيرة من الحطب. وقد جمع سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه إلى وفرة علمه أيضا وسماحة نفسه التقى والورع، فكان يصوم النهار ويقوم ثلث الليل، ثم يوقظ زوجته فتقوم ثلثه الثاني، ثم توقظ هذه ابنتها فتقوم ثلثه الأخير. فكانت العبادة لا تنقطع في بيت سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. طبعا في هذا درس لنا ومنهج أن نتعلم أن التقوى ليست لنا فقط، أهم شيء علينا أن نفعله، وكما هو شعارنا في مركز الدعوة الإسلامية: إصلاح النفس ثم إصلاح الناس. فتبدأ بنفسك ثم تنتقل إلى أهلك، زوجك وأولادك وإخوتك، والداك إن كانوا طيبين أو أحياء بمعنى أحياء،
أقرباؤك الأقربون فالأقربون، ثم توسع الدائرة في الدعوة، لكن أولا تبدأ بنفسك في التقوى والورع. أما نذكر قول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. هذه الآية كانت من أشد الآيات على قلوب الصحابة رضي الله عنهم وعلى قلوب العارفين بالله. إن في هذا أمر أن لا نعتبر أنفسنا صالحين ونكتفي ونقول خلاص المهم أن أكون أنا صالح. لا، عليك أن تجاهد في الدعوة وتجتهد في دعوة أهلك وأقربائك، ولا تكف عن ذلك مهما حصل. رأينا أبا هريرة رضي الله عنه في البداية كان مع أمه يجتهد دائما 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 وهي كافرة، لم يقل في نفسه خلاص لا يهمني، المهم أني أنا أسلمت وأمي وإن كافرة ماذا أفعل لها؟ أنا حاولت مرة مرتين. لا، لم يفتر رضي الله عنه وأرضاه عن دعوة أمه والجهد في دعوتها، إلى أن دعا الحبيب عليه الصلاة والسلام لأمه فاستجاب الله تعالى لحبيبه صلى الله عليه وسلم. ثم بعد هذا نرى كيف كان يصوم ويقوم الليل، لكن ليس لوحده، بل يقوم ويوقظ زوجته لتقوم الثلث الثاني، ثم يوقظ ابنتها، هي توقظ ابنتها لتقوم الثلث الثالث. أي بيت هذا؟ أي منزلة هذه؟ والله نعم الأسرة المسلمة رضي الله عنهم جميعا وأرضاهم. كانت لأبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه جارية زنجية أساءت إليه وأساءت إلى أهله وغمت أهله، وكانت تسيء التصرف وتسيء الكلام وتسيء في المعاملة، إلى أن غضب عليها ذات يوم فأراد أن يضربها بالصوت. فلما أراد أن يضربها توقف وقال: لولا القصاص يوم القيامة لأوجعتك كما آذيتنا، ولكن سأبيعك ممن يوفيني ثمنك وأنا أحوج ما أكون إليه، اذهبي فأنت حرة في سبيل الله. أطلقها مع أنها أساءت إليه لكي يرى الأجر عند الله سبحانه وتعالى. وكانت ابنته تقول: يا أبت إن البنات يعيرونني أو يعيرنني، فيقول: لما لا يحليك أبوك بالذهب؟ يعني بنته لم يكن عندها ذهب، فيقول: يا بني قولي لهن إن أبي يخشى علي حر اللهب، إن أبي يخشى علي حر اللهب، أي لهب جهنم يوم القيامة. لم يكن يدخر شيئا في بيته، أيما شيء يأتيه كان ينفقه. لم يكن امتناع أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه ظنا بالمال وبخلا أو حرصا عليه، إنما كان جوادا في سبيل الله. إليك الدليل: مروان بن الحكم عندما كان خليفة أرسل إليه ب100 دينار ذهبا، فلما كان الغد أرسل إليه في اليوم الثاني، أرسل إليه مرة ثانية، فقال له الرسول على لسان مروان: إن خادمي غلط فأعطاك الدنانير وأنا لم أردك بها وإنما أردت غيرك. الآن مصيبة، يوم أعطاه 100 دينار ذهب، في اليوم الثاني قال: لا لا لا، لقد أرسلت مع الغلام وهو أخطأ، لم يكن هذا المال لك إنما كان لغيرك. فسقط في يد سيدنا أبو هريرة ووقع عليه الهم والحزن، ثم قال له: لقد أخرجتها في سبيل الله ولم يبت عندي منها دينار، لكن إذا خرج عطائي فخذها منه، إذا خرج نصيبي من مال بيت المسلمين أو بيت مال المسلمين فخذها منه. فرجع الرسول وأخبر مروان بن الحكم، فسر مروان بن الحكم أشد السرور. لماذا؟ لأنه لم يكن في الحقيقة قد أخطأ، وإنما أراد أن يختبر سيدنا أبا هريرة، ونجح في الاختبار رضي الله عنه وأرضاه. ظل أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه مدى حياته برا بأمه، وهنا مسألة مهمة: البر بالوالدين. كان دائما بارا بها كلما أراد الدخول أو الخروج. إذا أراد الخروج وقف على باب أمه ويقول: السلام عليك يا أمتاه ورحمة الله وبركاته، فتقول:
وعليك السلام يا بني ورحمة الله وبركاته، فيقول لها: رحمك الله كما ربيتني صغيرا، فتقول له: ورحمك الله كما بررتني كبيرا. ثم إذا عاد إلى بيته فعل مثل ذلك. وكان رضي الله عنه وأرضاه أشد الحرص على دعوة الناس إلى بر آبائهم وصلة أرحامهم. رأى ذات يوم رجلين أحدهما أسن من الآخر، رجلان، واحد كبير في السن والثاني صغير في السن، فقال لأصغرهما: ما يكون هذا الرجل منك؟ فقال له أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه موعظة، قال: لا تسمه باسمه، ولا تمشي أمامه، ولا تجلس قبله. هذا من الأدب، تأدب مع والدك رضي الله عنه وأرضاه. ولما مرض سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه مرض الموت بكى رضي الله عنه، فقيل له: ما يبكيك يا أبا هريرة؟ قال: أما إني لا أبكي على دنياكم هذه، ولكنني أبكي لبعد السفر وقلة الزاد. السفر إلى الآخرة وقلة الزاد، من يقول هذا؟ هذا الصحابي الجليل أبو هريرة الذي ورد عنه أنه كان يسبح كل يوم 12,000 تسبيحة، ويقول قلة الزاد. بالله عليكم أحبتي، ماذا نقول عن أنفسنا وعن زادنا للآخرة؟ وإنما قصد بالزاد الأعمال الصالحة. والله إن أعمالنا لا تساوي شيئا أمام أعمال سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه، لكن مع ذلك هو يبكي لقلة زاده. يقول: لقد وقفت في نهاية طريق يفضي بي إما إلى جنة أو إلى النار، ولا أدري في أيهما أكون. ثم قال يدعو الله: اللهم إني أحب لقاءك فأحب لقائي وعجل لي فيه. بعد كل هذا يدعو الله لأن يعجل لقاءه به. فما كاد يغادر مروان بن الحكم منزله حتى فارق الحياة رحمه الله تعالى، توفي وانتقل إلى رحمة الله بعد أن حفظ للمسلمين وروى لهم أكثر ما يزيد عن 1609 أو 609 من أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام، وجزاه الله عن الإسلام خير الجزاء، بل قيل أكثر من ذلك، حتى إن في بعض الروايات التي تختلف بين الحسن والضعيف في مجملها قد يصل إلى 5,000 حديث رواه عن النبي عليه الصلاة والسلام، على اختلاف الروايات والأسانيد عنه رضي الله عنه وأرضاه. هذا هو سيدنا أبو هريرة. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن يقتدي آثاره في حب المصطفى صلى الله عليه وسلم، في الحرص على طلب العلم، في الدعوة للناس إلى دين الله، كما نفعل دائما في منهجنا، منهج مركز الدعوة الإسلامية. نسأل الله تعالى أن يسدد خطانا على ذلك، وأن يكرمنا في الآخرة بالقبول وصحبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والصحابة جميعهم، ومنهم سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة